وصل صوتك. هاكا بيعوا فيها 3500 لبرا، انا مش نخرج ناخذ ولا كما كلم فيك، وليد وراني يخلص في السكن ب 4000. مساعة نحن مساعة ونص نحن ماشيين جايين ومن بعد ما حلوش guichet بالكل. وين اللي بيع؟ برا هاكا الوليد احكي لي تو شو يكذب. شنيا؟ الصف مستوي، ثم الناس كل بلايص بالنوامر، ثم des hôtesses d'accueil، الفنانين كذا، ثم زاد يعملوا لك massage climatisé، يفرقوا علينا jus باب jus برك الله، تنظيم عالمي معناها. انا معناها vraiment digne نتاع كان والحمد لله. اما الباهي الحاجة باهيه للعباد، اما الفوضى هي اللي هي مش باهيه، الفوضى مش من الناس، الفوضى من ال organisation. المواطن هو يجي باش يلقى الناس تدس ولا تدس. تيكيات ولات marché noir. Marché noir ريت 5000 6000 تاع كهف. ربي يهدي ما خلق. يا خويا عبد الفيلم الجاي. كلمني على الفيلم. كان عجبكم الفيلم؟ لا مختلف شوية. Mais il est plus proche de la réalité actuelle. هو عملوا هنا مرة الأخرى. فيهم على موليهم. ياسين نوري ياسين نوري. بعدين ياسين نوري داخلين الفيلم ما نموتش، متنا قبل ما ندخل. والله متنا قبل ما ندخل. هذيك هي لعبتها، هذيك لعبتها. زعما هذيك لعبتها. جرب شوية وكان خطفت ان شاء الله نقعد حتى كشي كي نقعد 10:30 ثم حاجة باهيه ان شاء الله ان شاء الله. بكل تواضع، راهو باش بكل تواضع. انا عندي ثقة في نوري de toutes les manières، خاطر نوري من خيرة ما عندنا في المخرجين، من خيرة ما عندنا. نجوم الفيلم أيمن عمراني. شركة النوري في كتابة السيناريو جمال الإمام. سكريبت ليلى بوزيد. مدير التصوير بشير مهبولي. مهندس الديكور خالد جولاب، وايضا رحمه المجيب. مدير الانتاج ميمون مهبولي. chef électro عاشور. chef machino عماد دويره. chef maquilleuse نجوى بوزيد. Effets spéciaux Nassim. Chef monteur سيف بن سالم. موسيقى سامي معتوقي. تصوير ماركة فيسبوك انت زاده. كان مش ماركة ما خرجتش من الحبس. هذه ثورة مش لعبة دري صغار. الفيلم طيارة عجبني على الاخر، مونتاج باهي، les acteurs sont bien بالكدا مثلوا يعني. شنو اخر؟ استنى، يستاهل الفيلم باش تدز عليه. هو يستاهل من 5 متاع العشية العباد تستنى اللي في 9 العرض. عارف انت 4 سوايع باش يستناو عرض النوري بوزيد. ça sera يعني حاجة كبيرة ياسر. après الدزان والعرق واللي بي بالطبيعة ديما complet، هذيك في كل JCC complet باش نسميوهم، عشان مش حكاية أخرى. حمزة خرجتك الثورة. زين كبرت ولا مرأة؟ عشا. لاباس؟ شبه الدنيا مغلقة. القناصة في كل بقعة. ما تحلش عايش ولدي. ما نقولوا كان bravo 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 للنوري، ديما خرج لنا حاجات extra من ال sujet، مانيش باش نحكيو على التكنيك بالكل، sujet ياسر طيارة، مس حاجات بالرسمي مشكلة اللي عايشينها توا في تونس، الحجاب اللي يحبوا نحيوا الحجاب واللي يحبوا يلبسوها الحجاب، السلفيين، مس حاجات اللي ما شفناهاش jamais في التلفز، في les courts métrages، في les longs métrages، مس الحاجات اللي الناس خايفين باش يمسوها، نقولوا له برافو وان شاء الله ديما هكا. محلي على. فيلم ما نموتش ممكن هو ال buzz اللي صار عليه اكثر من كل شيء، اما انا الحاجة اللي نقول اللي الفيلم هذايا فيلم النوري يطرح مشكل موجود قائم الذات، يطرح l'hypocrisie aussi اللي قاعد يعيش فيها الشعب بين التدين والتلاعب بالدين pourtant. اما يبقى فيلم making of اقوى برشا. peut-être نوري كان خذا الحكاية معناتها making of كان مشى اكثر plus offensif، هذايا نوعا ما نجم نقولوا خفيف وما هو ما يعملش معناتها ما فماش une provocation، وانما juste كيما قلت معناتها فما طرح الواقع هذاك عداه كيما هو، ما غير لا يجبد الناس هذوما لا يجبد الناس هذوما. بصفة عامة اللي سالوا عليه قالوا لي باهي، اما اللي ما يعجبهمش ما قالوليش، ما نعرفش.